أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عند برعا بعد بربا أبا سين زبسا أبا سام وزبربا تازبرتا واتا وزبلام واتا لم كري زبر مدلا واتا ولا الزبنون أن جيم زبر المجا أمزا زبرا جاء هبشلم هل جاء هل الزبرين ميم كري زبر ما عاما جاءه الأعمى وزبربا ميم زبر لما يبشدال يود رازير ياري يودري كازبركا يودريكا لام زبلا عين زبلام لا لام زبلا لا هول تبشو لعله يزبزا يز زبركا زك يزك كاف كري زبر مدكا يزكا الزبربا أو يزبزال يز زبركاف زك يزك كاف زبركا يزكا رابيشرو يزكارو فازبرفا تازبنون تن فتن فازبر فا فتن فا عين زبر فتن فا حفيظة هز فتن فا هز زازير كف زك را كري زبر را زك را علي زبر ميم ميم زبر ألف ما ما ميم زبر ما نون زير سين نس ما نس تا زبر غين طاغ مانس طاغ نون كري زبرنا مانس طاغنا فا زبر فا علي زبر نون فأن تا زبر تا فأنت لام زبر لا هول تبشو له تا زبر تا صا زبر دا صد تا صد دال كري زبر دا تصدى وا زبر با ميم زبر لما وما عين زبر لم زبر يا لي علي كا زبر كا عليكا علي زبر لام لم زبر لا ألا يا زبر زا يز زا زبر كاف زك يزك كاف كري زبر كا يزكا وا زبر با علي زبر ميم وأم ميم زبر الإمام وأما ميم زبر نون من جيم زبر الإف مد جاء أمزة زبر جاء كاف زبر كا جاءك يا زبر سين يس عين كري زبر يسعى وا زبر با حافشو واهو وا زبر با وهو يا زبر خا يغ شين كري زبر شا يغشا فا زبر فا علي زبر نون فأن تا زبر تا فأنت عين زبر نون حافشو أنه تا زبر تا لا زبر ها له تا له ها كري زبر ها تا له ها قاف زبر لام لام زبر المد لا كلا علي زين نون نون زبرنا إن ها زبر ألف إنها تا زبر زا تز قاف زير كي تزكي را زبر را تذكيرا تدو بشتن تذكيرات فا زبر فا ميم زبر نون من فمن شين زبر المد شاء أمزة زبر شاء زال زبر زا كاف زبر كا زاكا را زبر را زاكارا
हा उल्टा पेशू, ज़करहू। आगे मीम है, मीम का मतलब होता है वक़्फ़ लाज़म। इस आयत पर लाज़मी वक़्फ़ करेंगे। अगर हम वक़्फ़ करेंगे, आयत पर रुकते हैं तो इसको पढ़ेंगे फ़मन शाअ ज़करह।